استماع دايتما إيمانين نتبادلت إنو على اليوتيوب السوسمي داغ أداغ ديون ميكير الناس يوم المقار أداغ يتنساول في أومارك تدرت ونزور مقورن أمتان محمد الحسن أجاحود ددس من روايج نيغ ليغ زريغ يتوك تيويزم نغد السهرات نغد أبان نتفوق لوين د إيموسودن لي كلو إداو يعني اللي داري لانين ورادني خلودن واللي داري لانين نيغ اللي غيساول فيها التوكت نتغاوسي وين اختو درت انتي زي اللي غيلا تدرت انت سوت اللي غيلا داير لي ندر اسكواسن هاد زرينين ار غصل تيوي تمتانت نغد الموت غوسكواس فيا فضت ضغط ما ضد الكومرا ودت تزان غد 1989 نيغ انا زوراد اللي باها مقورن اللي دي في النياتوت وقال لي كمل غير يويزن اللي داري لانين السوتور غسولا في غوياج وشكون سول شنو بوش غردسول كغدار البعض يمدوكال يغدار شنو فيه اللي داري وريلين اسكا افلاغ ياسر ربي الوبايات تماضونطا دي هرشن اللي لا نخت مازيرت رنت ضلاب نقدر السوتور غايت ما تنغي المغاربه هاد اسين تغاوسايد سيت نسايتي يدوسن نغد استنجن الصحت هاد السن طماطونطا دي ستلا شويه توك تميدن نوري اللي والو هيا غنلك نقيس غير غنلك كما ارنا الزرايالف ني فلاغي سيتر بالبلاياد يغني بس غي قيام ان تمدو ان دد نوايا اللي دار غوري لي زود المسيله ولاطيه ني غي كارا شمخ يومارك اللي يزميم تاليس كله يزوار تمزوار اللي يزوارني يزميمت تلا غيا ودليس ولا يني ورتقادا ورتسطوا غود لسان ديك تلا ولا حتى تاقوري اللي كيس زوارن ورتقيسيكي وما السنان يفول كاين اللي يسكروين نور يكمل ورقيسيكي تاقورينس اللي غيساول إنا كيس لك متولانو غو حواشات تيدارمخ حتى اللي غيساول تا فرانسيس تيلان البعض نايتماتنا غلينا لنا وصنا غيزدا كادر غينا نغد يمين تانو غينا نرجعو قنصن يسير اللي دار سلاخ تان اللي غيساول تا فرانسيس اللي غيسكشم يواليون نت فرانسيس نيختا غيكا السوسميين هادو نتين الزريغ وكان أرقيس زريغ أول سوال أرقيس يساول أرقيس حتى تدرت اللي درن مدنان تيزيان دالي يتجرون اختيزيان د ماس نفلنت غاوسيوين اللي نفلنت العوايد اللي سكرنت تمغارين غادي زرين غاكودان دوسان لي زوارنين وين لي غيلا حتى دنيغ أسر بدو غاودي زري غيميك وكان نحكو ولا يواليو الناس غيكلي سنيغ غيكلي زود غيكلي تيلي غلي دعانيت هردي الزريان وماتنا غامرغان نقول أمرغان نور دارشي قدا أبعد نطولا رقيسي سكر غيكا نكوني غير راهون نكا ونقطع المقطع راهون نمال ما تقيسينا
غير إلا تيسكركي شوف ما تنغنيو كان هاد اللسان الخطأ تلقى أتلسال خنتوبيت وراه كيكمل نتاينات وسمعنا الطريقة كانت ستيورا وريجي أتلسال خنتوبيت وراه كيكمل أتلس الخنتوبيت وراه كيكمل الصبر ولا كان جابوا غادي زرينا السادة تمشي الغير انا نشوف مدو لا صف الكرام ولا تديروا دخلت ولا الشرام قارب وجاب يغفر الشكرايا احاتي الغريب وانتو يغرم سوقي جديد وبالوري عاول الصوت حاضر في السياف ورايا إغنى سوق الزجي ولا انت غرمات يغرم البنات رجل صغان سكرتي نزيف ردان سني حيث ليك الوانا ماني غايتو نتردي وانا تظلل ولا تاتون تدلح في سولاتي رمل تصغنت نتدلح شي شولاتي رمت باش نسن شو تصغنت إلا ودور خصي حليش ما تصغنت ويني تصغنت غي التنين يتذكرت اللي غادي تقان تسكر شهر أرد سرس الدو من تمغارينيك شرب نيغد أصغن يذكر اللي غا كرفن أسكرف البهايم وزاق أسطير اللي يغاسن الدنيا تضوط تلت سيسوتام يسوتام ورات نداغ نتيني نكوني خصوص نتيني أسكسل أساتم إيجات أسكسل اللي ياسن نتيني نكري رسنتيك إسكسال نتني غلحوز دارتي إسوتام يغاسن الدنيا تضوط تلت سيسوتام أسالان غيسي غير داين القصريات داين القصريات تردي ولا تظلم اللي بلا الطلوط لك تصنون الروح جيبوا الناس وفاتي تقلوا من توماتيك هنا كان هذا كتسويرين ألا تتحفى بدن تلاسي في الشارع يغاتلنا غسات خليسات ناكا أغسات فاندرودي تراكا كوالا يغنسا والعربة سوا ونتروم وفي بارتي لنجو واحد المحالة يا نبط لا تزيد العقل لحيته يجيكم طاغينا غدا ولا يتميت يغاسل الجدع شاتنا غطالا يغاسل غرا وندم فينا يغرعم يغاسل ناغي كادو حسنة النغر يغايني يقلك هذا بوري بوري الواحد سبي وادي تفوت مش حاجة أدو تاقني تغرب يرتفق وغراتا إذا غمضرة غوبي الكتاس تفوت والشافور يدي غرقت في الموتورة يغني زرار الزاقين يبيض الموتورة يغني زرار قضيب فرامي في المكانة يتكتب لك دي جميل وناس مونا ليجن في البير وهيلاتي متان إن الشوشو يدي غمضتي خلصانة صفوان النار يبطل الميايت النانا واني بكاسة قلت بلا غفوسة أريق الزحفو الرحمة ولا صبيرة زاهي في كاسة الخطور غيدي يخسر شكون الطريقة تلقى الأشرطة ولا النوركسين راتيك لا يربي في الصوتايا إنا ترداري نادا ونكرني كرتوك أموريتلو غادي ناقيس عنا تيمغارين يغيسو قرقاز ولا يزنزا ولا ريساغ يغامين ناراتي قلايد ودي
تنزع يا صورة تفكت والو يناس الكرسوق أنا غير سوق ولا زيزة هاد الفضحة متكانة خاطينا كانة وكاية تنسونا الفضيلة الطويلة النار نوانا أضرار يحلب رسولي الخليصة السنة خضابة وليت نيرونا وكاية تنسونا الفضيلة الطويلة النار نوانا أضرار يحلب رسولي الخليصة السنة خضابة وليت نيرونا كرقهم 50 سكانة صمت فيتا درت الهزيت تسنيتا القواتايا صلاحتايا رمي بسوقا اللي ما تكايا نزلنا فقير من الشيخة تغرينا تغرياتي طيابة ابني فاطمة جاب عشق مناسة أتركنت ولا حد اختير متولاتايا مسكينة تجمع انت قمت لوي وسيفة الضعف المقامتايا الرسول الشكورايا شكنا يا سيدي كما دورتي خصك من راس نسوق كالزردان سلكاني تكانا كغي السحلياتا دلمونا توصل كارمدي غاسا الشفور داري مدى سنك كغاسينا سلختنا الناغا ديك شما ساقناغا فرد نباقا درقتسن تسوسا يدو بحمد ريقين سرسي الستولة يدو اسمدا يقال حالي رانا راغا يقال حالي المتاغا الشاكورايا أفلانيت الغريبة ولقيت الغاز نقلين التبقيلانة القرقز مرحلة الناغة شوف غي يبدل قيسيات المرحلة معينة ما غير يتجرون نقر يرقازن التمغارين من بعد يوري إلى ما دا غيخفنس إنك ودي أدور عيب غنك يرقازن ولا تمغارين يغنقا خرا نقابل تيهمار نقابلو دورانا أدور نتلي نقنعو نسالة هي الأسباب دا اللي سلام غي رد غيكشيم سليتيهال ليتيهال رايك شمس غير اللي غرايدو فروخ أيسجل دربا باش نتفروخت الحوار جماعة اللي لان نقراتسن ماني كاسيسي قلد ماني كايقا ماني كاس فلاسيسي ورجب باش نتفروخت ماني كاساسي يواجبو لانتا دمام الكاس تسمى القضية نسن
قلب الشيخ النظر العاب مالي فيها الفكرة المال وريتي وقاعد من تسولته من جابنا تنادي الشعار الضوابط غادي فرحان زويدك مراني ناياك فلان فلان كي غناغا باش نتي التسهيل كدرش لنا بتسوق رد فلان الروح بس ديال العيب يغرد رمضان تفرخينا 5 ديال كل طفل التفاصيل الكرام شاورنا بنت شاورني الناس دابا سيدة وسيميك فقير محمد على السلام النون يا سيدي رئيس البيت محمد يسوي لنا ياسر كان الغرب تبيت خفت الناس تملك كان محمد يسوي لنا ياسر كيف فر الغرب من اللي تاويت انت ولا يلا بودات سرسمت لنا لافا جاب خفت الناس الله اكبر سيدي سان صغرنا لطيف الطهار كثرت الالوفات وكان يتما تيخطا داي زوار يسجل طيف لي سميغ ونظرات مقور يزميمت تلا غدليش ولكن غيك لي سميغ ورتكمل ورتيران ورطورتاب ورتفكي صغيك لي تراد التفك وكان تنميرت اتيران بدو راد سكر غيكا تيتلان غيكا راد سكر يات لي زميم والبنسير راد سكر يويزن الحاج ابراهيم بيهتي رد زريغي الحاج ابراهيم بيهتي رغم انه انتيغان مدياز اخاتار إيقا الرئيس أمقران وخوري زميم أمارقن سنتا يقوت ويني كلي ويزن لي هاد لي بهرا يسكر أرقيسني التيلين يسمى ماين دي السيافات يمزواق لين لا يخت ميزار برا شكون تايقا يميزن كلو غايلي تدرن غبرا كلو تيموكراس نغد السيفيتن المعاناة اسمو موين اللي درن ايت برا واللي نايا برا ميزارنا برا رتني باهريتينين تي غوماركنس السيافات منا رتني باهريت سوفو غوماركنس هاينا في الجول الروايس راك تينينا ماركنس نتا إيقا باهرا غير وين نبو فرنسا ولكن هاتي إلا كيس غير اللي توريكين رسول سكي الغيات أشكو دارت سنات غلا عيون وساكا سنات الدارسي لان ويات اللي زوار نلحت تدرس وقوميخ تسكتين داري وصنغ ما يتيجلان ما يتيوين تالي غينا فرحان تتسال عيونا يا بدلكمخ ختان غيكا غيس يتوك ديمقراس اللي درن أي تمازيرتني تغي شاول غيس لكن لا يسخر البيع عشرة هذه الزنزاتا إنا ديرو ريبدوتن $2 ضيات وانا نفلاسي كان يري كوز ريال إلا ما يقالش شيفورينا كضد الكاميون سنيقلين ريت توزيك الرباضي كل ميم إنا ديرو ريبدوتن دو بوليس يغا كيساوال لفوريان راه ديرو حمناش كن يعني كنت غا الكراجي فلت خطا غيلا ورتلا كيقولو سرست لي غورتا التوفيق أحمد هموح أفكر أحمد هموح ورسمه السولي حافظ فكرة يقدر سلا المهم اختن بيتي الضروري اللي ما توقت نختي اللي زوارنين قبل 90 صغيلة اما من 90 صغيلة دروس نتا اللي داري المهم كلو تيلي زوارنين من السبعينات الثمانينات لا نداري راه نحاول غاد جيت التسيخ الترتيب التسيخ تاع العيون وقران تاع اللي قران تاع اللي غيساولو فوق قرن استبعتني تيتي والبنسير التسيخ تين نضق نضيف لي غيمون تاع سعيد اللي غيبدر الاتهال
رداسي غاسيدي تيونا راق رداسي ختين الطيارة رداسي ختي تين تدار تلان داريا توكتي توكت الكوست نبيتي رتن تقولون زريخت ربي أيو زنون وقرا تسكر غياتو البنسير سيات نبيتي أيو زنون تنميرت دا أكليسني غاتي نيخ داغرت نيغ يوراي ديان السيدات يتنايتنس إنو دي زوار لي تبدرت ورقيس تبدرت الغاض مدني زديس دي سنوتو شكيت نغد نعسو الدين كي كران الرايس ورقي غلعدون فري غلعدونو نتكر الرايس كان كلو داريان غير نتاغ المرتبة ومارق المرتبة تسخفلتو مارق كان تيسخفال وريمكن هاد فكختوكا ف واللوري اللي كان تسخفلت ياتوين راه نسوال في الرايس اللي لا تسخفلت ياتوين اما الرايسات الا قيسنا من حتى غرانا يقلنا جملين مراكش غرانا بوغدا يقلين بوغدا تاع الحمر بي غرانا يا توخت الروايس تي غير الروايس ولكن الروايس لان الروايس قيسن الرايس ارينا تريد وين نثقل كني واللي كان النواة نغد اللوب من الرايس لوب ومارق لوب التغوصة شو واللي رايت ادو رجلو ضربت ايوت تخرود هادي صحان ايوت ضربت يا سطوان ادو ريكات وكنت قدام كليسني قدام ديك اللي سيسمقل قدام ديك اللي سيتناي قدام ديك اللي سيتمنير قدام ديك اللي يتفهم قدام ديك اللي يزرع قدام ما تسوسوم الا ما يولي السوس منك كوريا يتعجب الا ما يتعجب لا وفقد الملايين البشر ونقول هوري يتسوسم وكان ورا تفرض فوال يوري السوسم ورا في اللي يفرض وانا اللي يوري السوسم نكي اي اللي سمقول خاصك قدامي التفطير مرت اللي غيسمقول لو بوين دو فيو نغد الزاويه ينظروا من زاويه كل دان غير اللي غيسمقول قدام ديك اللي دانش اللي سيسمقول قدام دانش اللي سيسمقول هاي اللي فهم ويمكن تسقدي تيقويا ويمكن تسقدي نوري تسقد ويمكن تسقدي الخواطر وكان راه مثلا غادي نكرا العدو ودار اللي دار حتى سنطونا يسكر العرنكي ورجل عدونو ولا راه تكني خرا العدوه ولا راه يقدوا له المغض ولا حتى حتى ينكي ولا إيجا كرانيا العدو واخا يسكر العار يمينو البعض نتوالا ركات بنادم ركات إيجا غان فطرة ركوت خنيت كيزد ركوت خسيمي في حالة غضب نغد الاستفزاز غير تستفز تركوت ولكن هاتو ولي يصفى ولي ملول ورقيس اللي ندخل ورقيس الغدر ورقيس الغش ورقيس الحريميات ورقيس قماتي ترديك صالح غديك البلاص تنمير تايتما سرفتي شويه كاتي غيكا يعني كي بنادم اللي كان ورتني غير عاودوا بالله من قلت غير شكون قلنا ونا كاين غير ناس ورتيت والو انا كاين كيف ربنا سيكون يكسر بي اكليسينا يقولوا البنسرني تدار لي ساسي غاليه هنور دي موريكا الناس هنور دي موريكا اللي غيبي كنشان يسنسلم ورن كابر فيها نوراتيني غنكينا غن قد يطلعوا الطيارات بقيت مع نور سن غوالو غالي تيني غولكي غوالو وراتيني غوالو تنمرت ارض رياضنين ايو زنون